السلام عليكم، شلونكم شباب؟ هذا البرنامج هواي يدورون عليه وما قاعد يعرفونه. هي هذا الصورة مالته وهذا اسمه. اول شي الفيديو شاهدوه للاخير، لان راح اعرفكم على هواي اصوات حلوة ومو حلوة، شاهدوا الفيديو للاخير يفوتكم والله. خلنا نخرج عشان داخله نبدأ من البداية. الفيديو بس رقم تليفون، تريد تربط على الفيس بكيفك. الألحان، أي أغنية ببالك تريد تشتريها، أي أغنية، أي ممثل ببالك تقدر تشتريه. خلينا ندخل على هذا بالله. هم يعطونك بس ألحان مال موطنين، نشيد تغني بيه، تجرب صوتك، حتى لو كان صوتك مو حلو هم صوتك يبين حلو. اختلاف هواية، شلون هسه قاعد احكي وياكم يختلف على ذنيك. شلون المطربين ذولا يغنون هو نفسه. إذا جهازك شلون خلينا نقول من هذين الراقيات، صوتك يبين بعد أحلى، لأن هم تعتمد على الفون مالتك، السماعات تكون. هلا حبيبي، أحبك كلش، عيني علينا مسهرة بس قلبي يرعش. أيوة، أيوة. هلا حبيبي، أحبك كلش، عيني علينا مسهرة بس قلبي يرعش. أنا صوتي طلع كلش حلو بالهاي، بس مليت منه لأن ما عندي حبايسكلات أشتري الحان وما أعرف شلون أشتريهن، دوخ البرنامج وأنا بالشغل وهاي. قابل وفيته، تاج وخليته، بروحي شديته، وبالدم مشيته. محسوب حسابه، اللي يخاوي ذيابه، الفضل طلابه، لو دقوا بابه. لو دقوا بابه. قادرنا الدلع بلعب، عالغيم سنين كتب، الكون اصحابي، والموت بين عيني، خاف الظلم يلولونا. خاف الظلم يلولونا. اوقف للظلم. ما عوض طاري. خلينا نشوف، هو صوته حلو بس شوي ثقيل، الواحد أهم شي صوته متوازن. صوتك إذا مستحي تغني، مستحي من روحك لا تغني، لا تدخل البرنامج أحسن لك، لأن تشبع ضحك. أنا هم غنيت صوتي طلع حلو هاي، بس تلفت. تاج وخليته، بروحي شديته، بالدم مشيته، محسوب حسابه، لي خاوي ذيابه. أنا شغل بس بنات، ليش؟ لأن أدري بكم أنتم تحبون البنات أكثر من الشباب. خلينا نشوف الله وبعد كل حال. البرنامج حلو كلش حلو، حتى لو ما تريد تستخدمه، تدخل على أغاني تقدر، مثلا تسمع تتونس بيهن. هذولي فيديوهاتهم مرفوعة، ناشرينهن. شوف هذه الصورة مال البنية ما شاء الله، طلع صدرك كان بدي يسوي مشاركة ومداك ومدكتك، اي والله. شوف هذا الولد شو مجهز لنا. أوه، الولد يمكن مو عراقي، افلت مو عراقي. على شنو عيونك يا حبيبي، أنا متفقك ولا نسيبك يا نور عيني. يا نور عيني. شكم البنات يحبن ترى. خلينا نشوف والله يا هي مغني. شوف، سبحان الله، كثيرات بنات مو مخبلات ترى، مو بس باليوتيوب. بس أنا عندي حرب عايشة على مود هذا الفيديو بال Clash Clan. النت ثقيل لأن بلازمات مال الاستقبال وغرفة أخوي واللابتوب وثلاث موبايلات مال جهال همه مكنكين. يعني هذا ما طلع اشتراك قبل 40، يعني احنا والصبح. هسه هاي هذا البرنامج، يعني حتى لو البرنامج ما يعني الفيديو ما عجبك، ويعني حط like وها هي، بس هذا الشي، لأن اكو وايد يدورون على هذا البرنامج. انا ما اعرف اقرا انجليزي، مسح حل ترجمة واكتبها بالعنوان. ها هي، يلا bye.